المزمور السادس والثلاثون لإمام المغنين لعبد الرب داود نأمة معصية الشرير في داخل قلبي أن ليس خوف الله أمام عينيه لأنه ملق نفسه لنفسه من جهة وجدان اسمه وبغضه كلام فمه اسم وغش كف عن التعقل عن عمل الخير يتفكر بالاسم على مضجعه يقف في طريق غير صالح لا يرفض الشر يا رب في السماوات رحمتك أمانتك إلى الغمام عدلك مثل جبال الله وأحكامك لجة عظيمة الناس والبهائم تخلص يا رب ما أكرم رحمتك يا الله فبنوا البشر في ظل جناحيك يحتمون يرون من دسم بيتك ومن نهر نعمك تسقيهم لأن عندك ينبوع الحياة بنورك نرى نورا أدم رحمتك للذين يعرفونك وعدلك للمستقيمي القلب لا تأتني رجل الكبرياء ويد الأشرار لا تزحزحني هناك سقط فاعل الإسم دحروا فلم يستطيع القيام المزمور السابع والسلاسون لداود لا تغر من الأشرار ولا تحسد عمال الإسم فإنهم مثل الحشيش سريعا يقطعون ومثل العشب الأخضر يذبلون تكل على الرب وافعل الخير سكن الأرض وارع الأمانة وتلزز بالرب فيعطيك سؤل قلبك سلم للرب طريقك واتكل عليه وهو يجري ويخرج مثل النور برك وحقك مثل الظهيرة انتظر الرب واصبر له ولا تغر من الذي ينجح في طريقه من الرجل المجري مكايدا كف عن الغضب واترك السخط ولا تغر لفعل الشر لأن عاملي الشر يقطعون والذين ينتظرون الرب هم يرسون الأرض بعد قليل لا يكون الشرير تطلع في مكانه فلا يكون أما الودعاء فيرسون الأرض ويتلززون في كسرة السلامة الشرير يتفكر ضد الصديق ويحرق عليه أسنانه الرب يضحك به لأنه رأى أن يومه آت الأشرار قد سلوا السيف ومدوا قوسهم لرمي المسكين والفقير لقتل المستقيم طريقهم سيفهم يدخل في قلبهم وقسيهم تنكسر القليل الذي للصديق خير من ثروة أشرار كثيرين لأن سواعد الأشرار تنكسر وعادد الصديقين الرب الرب عارف أيام الكملة وميراثهم إلى الأبد يكون لا يخزون في زمن السوء وفي أيام الجوع يشبعون لأن الأشرار يحلكون وأعداء الرب كبهاء المراعي فنوا كالدخان فنوا الشرير يستقرد ولا يفي أما الصديق فيترأف ويعطي لأن المباركين منه يرثون الأرض والملعونين منه يقطعون من قبل الرب تتثبت خطوات الإنسان وفي طريقه يسر إذا سقط لا ينطرح لأن الرب مسند يده أيضا كنت فتى وقد شخت ولم أرى صديقا تخليا عنه ولا ذرية له تلتمس خبزا ليوما كله يطرأف ويقرد ونسله للبركة حد عن الشر وافعل الخير وسكن إلى الأبد لأن الرب يحب الحق ولا يتخلى عن أتقيائه إلى الأبد يحفظون أما نسل الأشرار فينقطع الصديقون يرثون الأرض ويسكنونها إلى الأبد فم الصديق يلهج بالحكمة ولسانه ينطق بالحق شريعة إلهه في قلبه لا تتقلقل خطواته الشرير يراقب الصديق محاولا أن يميته الرب لا يتركه في يده ولا يحكم عليه عند محاكمته انتظر الرب واحفظ طريقه فيرفعك لترث الأرض إلى انقراض الأشرار تنظروا قد رأيت الشر رعاتيا وارفا مثل شجرة شارقة نادرة عبر فإذا هو ليس بموجود والتمسته فلم يوجد لاحظ الكامل وانظر المستقيم فإن العقب لإنسان السلامة أما الأشرار فيبادون جميعا عقب الأشرار ينطع أما خلاص الصديقين فمن قبل الرب حصنهم في زمان الضيق ويعينهم الرب وينجيهم ينقذهم من الأشرار ويخلصهم لأنهم احتموا به المزمور السامن والثلاثون مزمور لداود للتذكير يا رب لا توبخني بصحتك ولا تؤدبني بغيذك لأن سهامك قد انتشبت فيا ونزلت علي يدك ليست في جسد سحة من جهة غضبك ليست في عظامي سلامة من جهة خطيتي لأن آثامي قد طمت فوق رأسي كحمل ثقيل أثقل مما أحتمل قد أنتنت قاحت حبر ضربي من جهتي حماقتي لويت حنيت إلى الغاية ليوم كله ذهبت حزينا لأن خاصرتي قد امتلأتا احتراقا وليست في جسدي سحة خدرت وانسحقت إلى الغاية كنت أئن من زفير قلبي يا رب أمامك كل تأوهي وتنهدي ليس بمستور عنك قلبي خافق قوتي فارقتني ونور عيني أيضا ليس معي أحبائي وأصحابي يقفون تجاه ضربتي وأقاربي وقفوا بعيدا وطالبوا نفسي نصبوا شركا والملتمسون لي الشر تكلموا بالمفاسد واليوم كله يلهجونا بالغش وأما أنا فكأصمى لا أسمع وكأبكما لا يفتح فاه وأكون مثل إنسان لا يسمع وليس في فمه حجة لأني لك يا رب صبرت أنت تستجيب يا رب إلهي لأني قلت لألا يشمت بي عندما زلت قدمي تعظموا علي لأني موشك أن أضلع ووجعي مقابلي دائما لأنني أخبر بإسمي وأغتم من خطيتي وأما أعدائي فأحياء عظموا والذين يبغدونني ظلما كثروا والمجازون عن الخير بشر يقاومونني لأجل اتباع الصلاح لا تتركني يا رب يا إلهي لا تبعد عني أسرع إلى معونتي يا رب يا خلاصي المزمور التاسع والسلاسون لإمام المغنين ليدسون مزمور لداود قلت أتحفظ لسبيلي من الخطأ بلساني أحفظ لفمي كمامة فيما الشرير مقابلي صمت صمتا سكت عن الخير فتحرك وجعي حمي قلبي في جوفي عند لهج اشتعلت النار تكلمت بلساني عرفني يا رب نهايتي ومقدار أيامي كم هي فأعلم كيف أنا زائل هوذا جعلت أيامي أشبارا وعمريك لا شيء قدامك إنما نفحة كل إنسان قد جعل إنما كخيال يتمشى الإنسان إنما باطلا يضجون يذخر ذخائرا ولا يدري من يضمها والآن ماذا انتظرت يا رب رجائي فيك هو من كل معاصية نجني لا تجعلني عارا عند الجاهل صمت لا أفتح فمي لأنك أنت فعلت ارفع عني ضربك من مهاجمة يدك أنا قد فنيت بتأديبات إن أدبت الإنسان من أجل اسمه أفنيت مثل العسر مشتهاه إنما كل إنسان نفخة استمع صلاة يا رب واصغى إلى صراخي لا تسكت عن دموعي لأني أنا غريب عندك نزيل مثل جميع آبائي اقتصر عني فأتبلج قبل أن أذهب فلا أوجد المزمور الأربعون لإمام المغنين مزمور لداود انتظارا انتظرت الرب فمال إلي وسمع صراخي وأصعدني من جب الهلاك من طين الحمأة وأقام على صخرة رجلي ثبت خطواتي وجعل في فمي ترنيمة جديدة تسبيحة لإلهنا كثيرون يرون ويخافون ويتوكلون على الرب طوبى للرجل الذي جعل الرب متك له ولم يلتفت إلى الغطاريس والمنحرفين إلى الكذب كثيرا ما جعلت أنت أيها الرب إلهي عجائبك وأفكارك من جهتنا لا تقوموا لديك لأخبرنا وأتكلمنا بها زادت عن أن تعدى بذبيحة وتقدمة لم تسر أذني فتحت محرقة وذبيحة خطية لم تطلب حينئذ قلت ها أنا ذا جئت بدرج الكتاب مكتوب عني أن أفعل مشيئتك يا إلهي سررت وشريعتك في وسط أحشائي بشرت ببر في جماعة عظيمة هو ذا شفتاي لم أمنعهما أنت يا رب علمت لم أكتم عدلك في وسط قلبي تكلمت بأمانتك وخلاصك لم أخفي رحمتك وحقك عن الجماعة العظيمة أما أنت يا رب فلا تمنع رأفتك عني تنصرني رحمتك وحقك دائما لأن شرورا لا تحصى قد اكتنفتني حاقت بآسامي ولا أستطيع أن أبصرا كثرت أكثر من شعري رأسي وقلبي قد تركني ارتضي يا رب بأن تنجيني يا رب إلى معونتي أسرع ليخزى وليخجل معا الذين يطلبون نفسي لإهلاكها ليرتد إلى الوراء وليخزى المسرورون بأذية ليستوحش من أجل خزيهم القائلون لي هاه هاه ليبتهج ويفرح بك جميع طالبيك ليقل أبدا محبو خلاصك يتعظم الرب أما أنا فمسكين وبائس الرب يهتم بي عوني ومنقذي أنت يا إلهي لا تبطئ أمثال سليمان الفصل السامن ألعل الحكمة لا تنادي والفطنة لا تطلق صوتها إنها تقف في رؤوس المشارف على الطريق وفي مفترق المسالك بجانب الأبواب عند ثغر المدينة عند مدخل الأبواب تدعو قائلة إياكم أيها الناس أنادي وإلى بني البشر صوتي أيها الأغرار تفهم فتنة ويا أيها الأغبياء تعلم فهما اسمعوا فإني أتكلم بأمور جليلة وافتتاح شفتي استقامة فإن فمي يلهج بالصدق وشفتي تمقتان الشر كل أقوال فمي حق ليس فيها عوج ولا التواء كلها سديدة لدى الفهيم ومستقيمة لدى الذين يجدون المعرفة خذ تأديبي لا الفضة والمعرفة أفضل من الذهب المنتقى فإن الحكمة خير من الآلئي وكل النفائس لا تساويها أنا الحكمة أساكن الفتنة وأجد معرفة التدبر مخافة الرب بغض الشر الكبرياء والزهو وطريق الشر وفم الأكاذيب أبغطها للمشورة والرأي أنا الفهم للقدرة بي يملك الملوك ويقضي الرؤساء عدلا بي يترأس الأمراء والشرفاء جميع الذين يقضون بالعدل أنا أحب من يحبونني ومن يبكرون إلي يجدونني عند الغنى والكرامة سروة باقية وبر سمر خير من الذهب والإبريز وغلتي أفضل من الفضة المنتقات أتمشى في سبيل البر في وسط مسالك العدل لكي أورث محبي مالا وأملأ خزائنهم فإن الرب اقتنان في بدء طريقه من قبل ما عمله منذ القدم من الأزل مسحت من البدء من قبل أن كانت الأرض ولدت حين لم تكن غمار وحين لم تكن ينابيع غزيرة المياه من قبل أن استقرت الجبال وقبل التلال ولدت إذ لم يكن قد صنع الأرض بعد ولا الحقول ولا أول أتربة المسكونة لما أسس السماوات كنت أنا هناك حين رسم دائرة على وجه الغمر حين سبت السحب من فوق حين شدد ينابيع الغمر لما وضع للبحر حده فلا تتعد المياه أمره وحين رسم أسس الأرض كنت عنده صانعا وكنت كل يوم لذته فرحة دائما قدامه فرحة في أرضه المسكونة ولذاتي مع بني البشر فالآن أيها البنون اسمعوا لي فطوب للذين يحفظون طرقي اسمعوا التأديب وكونوا حكماء ولا تهملوه طوب للإنسان الذي يسمع لي ساهرا عند مصارعي يوما فيوما حافظا قوائم أبوابي فإنه من يجدني يجد الحياة وينال رضا من الرب ومن يخطئني يضر نفسه جميع من يبغدونني يحبون الموت